Okay يا جماعة، كيفكم؟ شو الاخبار؟ جيت على بيت زياد، هينا قاعدين كلنا جوا، بس نسيت انه اقول لكم على موضوع الرقم 911. So مثل ما انتم بتعرفوا انه السيارة اللي عندي حاليا اسمها 911 GT3 RS. فال 911 هاد اسم السيارة، okay، نوع السيارة. فجبت plate number كمان في 911. وشو الأحلى من هيك؟ انه تاريخ 911 اللي هو 9/11، تاريخ شو هو؟ تاريخ وقت رحت تقدمت لسارة ب 9/11/2022. فهالرقم سبحان الله تقولوا sign هيك مكتوبة مقدرة 911. ف بس هاي كانت السالفة، ويعني وإن شاء الله تكونوا استفدتوا. ف 911 بيعني لي كثير حاليا، سواء يعني أحلى سيارة في حياتي وأحلى شيء عملته في حياتي كان في 911. بس والله وين سارة؟ قاعدة جوا، وزياد وسارة، وهي عمار. ايوه، و ايه خبروني انتو شو في كمان، سألوني رأيكم هيك نسولف مع بعض. بدي احكي لكم معلومة وانتم قيموها من 10. Okay. Okay. واحد. حلو، ممتاز. واحد. المهم اسمع السالفة، السالفة حلوة. يلا. شو اسم سيارتي؟ بورش 911 GT3 RS وايزخ. Okay، اول شو هي 911 صح؟ Yes. صح. وشو رقم اللوحة عندي؟ 911. 2911. طيب، وشو اليوم اللي انا تقدمت فيه لسارة؟ 911. 9/11. هي بعرفها. قول والله. والله العظيم. اسمع. من وين تعرفها؟ ليه ما قلت لي؟ والله العظيم بعرفها. ليه ما قلت لي؟ ما مرتك قالت لك وقالت لي كنا سوا قاعدين يا اجدب ما امبارح. قول والله امبارح؟ والله. ليه مفكر اليوم؟ لا امبارح هي. قول والله. كنا قاعدين قالت لك غايس، قلت لها شو؟ قالت لك بتعرف انا يوم اجيت طلبتني شو كان التاريخ؟ قام غيث توهق، عمل هيك عمل هيك عمل هيك، قالت له اسمع اسمع والله ما عم بختبرك بس هيك سؤال. قال لها، قالت له 9/11 هذا دليل انك انت رح تركب البورش يوم من الايام. يعني غير انه ساره هدته السياره، وكمان من يعني مو قصه يعني انه بسببها هي وقت كتب الكتاب الخطبه. هي مشان ما ينسى سالفتك اليوم. ضاعت، انا ما فهمت. انا كمان ضاعت شو مني بدك انت والله. هلا؟ والله ضاعت مني، ما في شيء. ما قدرت هي تقيم مشان ما السالفه من تنسى. 10. 3. انا لساتني على 1. 1 لسه. ايه والله حلوه حاجة والله، رومانسية. وتفكر فيها والله حلوه. حاجة بس اسمع 9 والله 9 حلوة. 11 قصدك شهر 9 ولا شهر 11؟ شهر 11. شهر 11. 9 شهر 11 2000 و نوفمبر يعني. نوفمبر. ايه. Okay. NOV. قد ايه هلا قيمها؟ قيمها هلا قد ايه؟ 10. صح؟ شفت؟ تفرق. او انا بغير تقييمي. 0. 1. لسه 1. ما ضربك. يا زياد. لك ليه؟ اتركني والله. انت ما شفته. نزل كمان ستوريات. والله العظيم وحياة والله بنزل الله. كمان ستوريات. اخذ لقطة. انا أخذ لقطة. صورتك مش الحال نزلتها. في وحدة وفي وحدة معانقته. انا؟ ايه. لا. قام راح لغاها. ايه هلا انا صورت وحده فهو اتضايق، إيه، فهو صار إيه، بده إيه. انه انا صوره. ليه لا يا كلب برضه. ما حد شيل. لا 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 لك لا لا اصبعته. اعطيني التليفون. لا ما في التليفون. ما راحت صورة يا غبي، ليش عم نتقاتل؟ ايه بس انت ايوه خلص. بس والله طالع ضرب فيها. حلو. هو دخلت. فلتر هو معانقته هيك. عمى. طب معلش معلش معلش. ليك عمر 30. والله ليك غيث. متعب ولو. غيث غيث اكثر هيك، اعمل هيك يمين يسار، مساح هذا اكثر، الله يوفقك. أيوة، فرد مرة يعني. عاملها هون زياد؟ هذا انت اللي عاملها. يفضح عينك، ليه عاملها هون؟ قلت لك غيث لا تخليه هون يعملها. والله ما شوف شيك. ليك يا زلمه عاملها هون ايه؟ كم مرة روح قلت لك في بالحمام. حمام؟ هلا عرفت ليش ما قعدنا برا. ايه لان هو لما يكون حلو الجو فشو تعرف بيعمل؟ ليه؟ بيجي بيحفر هون وبيعملها. بتعرف ليش ما قعدنا برا؟ لانه غيث كل ما بيجي لعندي بترك له برا كله مشان لو بده يطلع يطرش، عرفت شو هيك؟ ليش حاسس حالي المحامي انا؟ ما بحب فوتة. يا زياد ما زبطت معك، خلص خلص خلصت، هي خلصت. خلصت خلصت، ايه خلص خلصت. تعال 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 والله، تعال شوف البنفسجي ما احلى. معلم هي واحدة طالعة بالغلط. لا ليكو هون وهون مليان. هي بنفسجي طلعت جديدة. جوك نار يا ابو الزوز. حبيبي والله. صراحة معلومة. والله. معلومة جدا. هيك حيصير فيني لما اصير كبير. 35 ممكن تبلش عندك. يعني بعد سنتين طلع بالنبتة. زارع نعنع هلا. لا والله مالي زارع. يقطف منه مالي زارع بس ناوي. ناوي صراحة. حلو حلو، ممتاز. الحج الكبير بالعمر. بتعرفوا لعبة هاي تاع انداي، هي بتسكت هيك ابو شيء ابصر كم ثانية، بعدين بتبلش. okay يلا. بدنا نشوف باللعبة. okay هاي خليني اشرح، خليني اشرح، خليني اشرح، لسه ما شرحت. بلش انت. اعطيني القنينة. بلش انت. اعطيني القنينة. طب بلش انت. اعطيني القنينة. طب بلش انت. اعطيني القنينة. طب بلش انت. اعطيني القنينة. مام ما حشرح، ويلا انتم فهموا لحالكم. يلا شغل. ضايقت. قرار خاطئ كان. لا ما زبطت، ما زبطت. زبطت. ما زبطت. زبطت على القد. لا مستحيل، بدي اسمعها. يلا جاهز؟ يلا. 1 2. خبط ايدي. زياد جيبها من اول مرة، وإلك ولا نينا عزيمة عشاء لمدة 3 ايام. ما بدي اياها العزيمة. لا اجري. يلا 1. 4 ايام. يومين، اذا بتحكي كمان كمان يومين. بتصير فطور يوم. غدا عشاء. فطور غدا. وعشاء. فطور غدا. ما هو يعني عم نكون سوا يعني. لا ما هو انا عارف انك ما حتفي على فطور، بس يلا فطور غدا. العشاء. مين قال العشاء؟ عم لك فطور غدا. فطور غدا. يلا 1 2 3. كمان كمان. شو عايز؟ هو خربط. يلا. هي غير اللي عملتها اول مرة. هي غير عديت. روح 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 روح. شو عايزة؟ روح. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لا لا لا. اسمعها. والله ما زبطت، اسمعها. والله ما زبطت، اسمعها. والله ما زبطت، اسمعها. والله ما زبطت. اسمعها. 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 بس ما زبطت. اسمعها. والله ما زبطت. اسمعها. okay اسمع، بس والله ما زبطت. اسمعها. ما زبطت، بس حسمعها. لا خلص. طب اسمع. يلا سارة. ما تحكي. انا ما ححكي. okay. اذا بتجيبيها من اول مرة. تسمعها اول مرة لحالها، بعدين ثاني مرة بتجرب. okay. سارة هي. okay يلا اسمعيها. هلا انت عم تسمعيها بس يلا. ما زبط اصلا، مش ظابطة. يلا يلا هلا. لا مو هلا. لا عيد عيد. هلا ردة الفعل. انت فزتي بقلبي. لك انا بس اللي بجيبها. التسعة بتخبط. لا بلا حسب. لا لا ما زبطت. خلينا على الاولى احسن، خلينا على الاولى. لا ساره بس تجيب خليها تجربها. سي هلا لان عم تحكي تليفون، بس تخلص خليها تيجي تجربها. بس كمان لا ساره شباك. ليه معصب؟ شباك؟ ليه معصب؟ شباك؟ ليه معصب؟ شباك؟ وجهك cute انت معصب. لا بتعرف بدي احلق. تعال تعال. هلا والله. أهلا. هلا والله. بس مشان اقول لك انه راح نزل لي صوره مع filter، okay ما لها حقيقية. تمام، بس شلون تعرفي؟ مشان تعرفي بس شو عم يعمل. اكيد ما حتكون حقيقية، ما انت طالع بنت بالصورة يعني. زياد كذاب. والله شو بك؟ في وحده معنا. شو بك؟ هذيك الثانية. شو بك؟ شو بك؟ شو بك انت؟ شو بك؟ مرحبا عمار. لا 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 كلا لا يا سارة، لك لا، لك سارة، لك لا، يلعن شكلك. شو بك؟ يلعن شكلك. شعرك عم يوقع، استخدم شامبو. راسي سارة. ايش دخلني؟ نادي. مالك مرتي؟ يعني رجال طول بعض. لا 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 لا. هلا دورك babe، جيبيها من اول مرة، كسري لهم راسهم كلهم. حتى نشيط ما جربها على فكرة. نشيط حاج تاكل. والله ما قاعد اكل. انا ما عم تقدم له اكلات. لا عم بيقول لي والله ما قاعد اكل، ما والله ما قاعد. يحلف كل زي. بضع عينه. okay يلا يلا نشيط، بدك تجرب هاي بعد ساره. ها يلا 3 2 1. حلوة بس ليه علقتي؟ يلا لا. حلوة بطلة، لك بطلة ولي، لك بطلة. نشيط، جاهز؟ جاهز. خد، لا خد، لا تفشلنا. نشيط، اصحى. فنان، فنان.